صباح الخير يا جماعة. امستردام فلوج دي 2. استنى افتح الماب. النهارده تاني يوم. الجو النهارده لطيف جدا جدا جدا. المشكلة ان انا جايبة جاكيت شايلاه على قلبي بافر جاكيت تقيل ما بيهزرش لدرجه انه ما يدخلش في شنطه اصلا. كان لازم افضل شايلاه على الطياره في ايدي، ولحد دلوقتي ما لبستش الجاكيت ده. وانا لو ما لبستوش في التريب دي الصراحه هبقى متضايقه قوي، عشان انا مش هذا الشخص اللي بيشيل حاجات وبيسافر بيها وما بيستخدمهاش. انتوا شايفيني؟ فمحتاجين الجو يشد حيله شويه. هم الصراحه يعني قالوا احنا في الخريف وادونا جو خريفي. بحب البلاد اللي بتحترم المواسم بتاعتها. في الخريف خريف، في الشتاء شتاء. انا كده عايزه الشتاء يجي قبل ميعاده، وده مش صح. فدي مشكلتي يعني. اظن ان انا محتاجه احل مشاكلي مع نفسي وبعد كده انزل الشارع. انا دلوقتي رايحه افطر، وبعد كده هنروح ماركت اسمه ألبرت كويب ماركت نتمشى فيه شويه. النهارده هنروح حته جديده، مكان كده كله خضره وطواحين وحاجات كده، اسمه زان شانس. اضطريت ادخل اقعد جوه عشان كان في نحله بتطاردني وعايزه تاكل معايا، وانا عندي فوبيا من الحشرات، فدخلت على جوه. هندخل ايتوس، ده زي كده دراج ستور عامل زي بوتس، وبعد كده نروح على الماركت. وصلنا الماركت، نجيب شوية سوفينيرز بقى وحاجات. ده اقبح تي شيرت انا شفته في حياتي، بس لسبب ما عجبني، مش فاهمه ليه. واو نايس، تحفه. اوف، خلاص لقيت عربيه احلامي، بس ممكن اجيبها لون احمر بقى. طبعا زي ما بقول في كل بلد، حاسه اني ممكن اعيش هنا. جماعه دخلت دراج ستور كنت بجيب ديودرنت والست على الكاشير كلمتني بالهولندي، رديت عليها يعني فهمتها. احتمال اكون فهمتها عشان سمعتها بتكلم الناس اللي قبلي ومخي جمع، بس فهمتها ورديت عليها بالانجلش. راحت مكمله كلام معايا بالهولندي، وبعد كده قلت لها ثانك يو، راحت رد عليا بالهولندي. فاظن ده يدل على اي شيء، يدل على ان ايه، ان انا اظن شكلي بيوحي ان انا بتكلم هولندي بطلاقه، وبي انا فهمتها. ده معناه ايه ده؟ لا حد يشرح لي ده معناه ايه. اظن ده معناه ان انا هولنديه يعني. ادوني باسبور دلوقتي حالا. حبيت بس ايه افلكس ان انا خلاص جزء من البلد دي، وعارفه الناس بتقول ايه، وعندي حاسه سادسه وبفهم من غير ما اتعلم اللغه. بسم الله ما شاء الله عليا يعني، بخروني. ضعفت وجبت بان وشوكولا من المكان اللي بعدي عليه كل يوم ده، وبقعد اصوره بشكله بيعجبني. سيمون سيمون موسى I have no idea. هوريكم في اخر اليوم حاجات اللي انا جبتها. انا عارفه ان انا امبارح ما وريتكوش برضو، في حاجات كتير قوي. احنا هنعمل هول مجمعه فيها كل حاجه جبناها في الكام يوم دول في الاخر. قررت ان انا عايزه اكل قبل ما انزل، بس طبعا يعني نعمل فوتوشوت الاول لهذا الشيء العظيم. في توزيع استراتيجي للشوكولاته جوه، وبرده بالمره قبل ما انزل ده البرفيوم اللي انا بستخدمه دلوقتي لو حد مهتم. قربت اخلصه، هو اسمه وايلد روزز والبراند اسمها ذا وودز كولكشن. وانا عارفه انها حاجه غريبه جدا
بس ده احلى ديودرنت انا استخدمته في حياتي يعني. لا بجد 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 بجد. فنصيحة اخوية لو رايحين هولندا او تعرفوا حد جاي من هولندا، هاتوا ده. موجود في كل السوبر ماركتس وكل الفارماسيز في هولندا كلها. يعني مفيش احلى من النظافة الصراحة. وصلنا. اوكي احنا المفروض هنا في زاندام دي، هي ما فيهاش حاجه تتعمل قوي غير الاوتيل اللي ورايا ده اللي شكله حلو كده يعني، لكن هي عباره عن تمشيه بس، وفي برايمارك هناك. وبعد كده هروح على زان شانس دي 10 دقايق اظن او تلت ساعه من هنا بالباص. ودي بقى اللي فيها مناظر تعالوا يا جماعة ندخل محل اسمه إبراهيم. دمي الخفيف ده هيموتني في يوم من الأيام. ممكن يكون 2000. لا بس أنا مثالي. بس الحقيقة أغلى. الناس اللي بيشوفوا هو اللي بيديك في يدك يعني، بس أنت بتدفعه ذاته تقريبا نفس كتير. فحتى السيفنجز مش بتبقى أظن تستاهل قوي. Welcome to Zan Chance. اتعرفت على صديقي الأوبر اسمه جمال من إريتريا. النهارده اتعلمت حاجة جديدة، وهي إن في إريتريا في عرب كتير وبيتكلموا عربي عادي جدا. حسيت بجد إن أنا ما خدتش يوم تعليم في حياتي. هتسألوني منى انت ركبتي أوبر ليه؟ انت غنية ولا ايه؟ لا طبعا، بس أنا للأسف ما كانش في أي باص قدامي، كان لازم استنى نص ساعة. في خرفان. الله يا خلوصي، انا عايزه اعيش الحياه دي، مش حياه الخرفان يعني، قصدي حياه المزرعه. محلاها عيشه الغيط، محلاها عيشه الفلاح. بصوا ما اكدبش عليكم، انا ماشيه بلا هدف، بس مكتوب هنا فري تشيز اكسبيرينس، فاحنا هنمشي كده ونشوف ايه الكلام. يعني ان كيس ما تعرفوش الكلمه دي يعني جبنه بالهولندي. ثقوا فيا، ثقوا في الهولندي بتاعي. طيب هو متحف جبنه، انا كنت فاكره ان هم هيدوقونا حاجه يعني، كنت فاكره اني هاكل ببلاش. طب ايه يا جماعه، دوقونا حاجه لطيف. لقيت اكل ببلاش. يلا ندوق. تجربة لذيذة جدا، بس الدنيا كانت ابتدت تتزحم بقى فخلصت. احلى جبنة بجد بحبها هي الجوت تشيز، وتقريبا اللاكتوز فيها قليل. بس ما تصدقوش كلامي، اعملوا ريسيرش الاول على اي حاجة اقول لكم عليها، عشان ممكن اكون بفتي عادي جدا. انا هولندية بس فيها العرق المصري لسه موجود. Thank you. Anything else? Marshmallows is fine, yeah. Just a little bit? Yes, please. There you go. Thank you. نستنى نحط السينامون هناك. اي كلام، الطعم اي كلام، يا خسارة فلوسي.
يا جماعه احنا في الحقيقه اليوم اللي بعده النهارده انا ما صورتش حاجه عشان اخر يوم ليا هنا، كان يوم هادي قوي ما حصلش فيه حاجات كتير يعني، بس قلت اوريكم الحاجات اللي انا جبتها سو فار زي ما وعدتكم. اول حاجه ده سكارف على شكل يالو سان فلاورز، البينتنج بتاعت فان جوخ. جبت النوت بوكس دي عجبتني قوي، واحده مكتوب عليها we're all made of stars، والتانية to travel is to live. ضعفت الصراحه وجبت 2 coloring books بتحكي كده قصه حلوه، excited قوي اني اقعد الون فيهم. دي تاني واحده cute and cozy coloring city vibes، برضو عجبني الايدياز، بتحط محجبات و people of color وحاجات كده. بعدين جبت توت باج، دي كانت من ميوزيوم اوف فان جوخ، برضو يالو سان فلاورز. الكي تشين دي حاجة هولندا معروفة بيها قوي، الكاركتر دي اسمها ميفي. دي بوك مارك، دي الكتب الفرنش اللي انا جبتهم. ده author مشهور قوي اسمه ألبير كامو، فده اسمه لا شوت، ذا فول، لا باست، فروماج. ده مفروض ستاير كوميدي كده، والكتب كلها قصيره لان انا لسه هبتدي اقرا كتب فرنش، فمحتاجه حاجات تبقى بسيطه ومش طويله قوي. لا في سولون فانسان، دي قصه حياه فينسنت فان جوخ وفيها كوتس كده. ده اسمه لا ميزون جون، ده بيحكي قصه فان جوخ في سنه من السنوات اللي هو كان عايش فيها هو والروميت بتاعه، كان اسمه ايه جوجان، بول جوجان، ده ارتست برضو تاني. ده كتاب من مكتبه تانية رحتها اسمه لانومالي، ده مودرن اكتر. ليترونجي برضو ألبير كامو، ذا سترينجر، وده اخر كتاب برضو كان من ميوزيوم اوف فان جوخ. فالحاجات دي كلها كولكشن من كذا مكتبه مختلفه. وبعدين هنا في فريدج ماجنتس جايباهم هدايا لناس. دي توت باج جبتها من موكو، ستروب وافلز طبعا برضو هديه، جبنه. واخر حاجه دي هاد باند كده برضو لألموند بلوسومز، لوحة تانية لفان جوخ. بس كده ده ملخص الحاجات اللي جبتها من هنا.